ايه ده؟ هو احنا دخلنا ليفل الوحش ولا ايه؟ الخناقه دخلت اسبوعها التاني والمنطقه قلبت سيرك صواريخ ومسيرات، والجو بقى ولعه وابو حنان داخل بقلب ميت، وطهران اما تقول له فيها لخفيها، وللاسف احنا الغلابه اللي هندفع الفاتوره في الاخر. ركز بقى معايا عشان هقول لك الزتونه اللي طالعه من وكالات الانباء العالميه، احنا مش اما نهري ولا نالف. نبدا يا بيبي اللي مشعله للدنيا وكاله السي ان ان والجزيره، اما يقولوا لك طهران ردت بموجة عنب 30 باليست يا جدعان، طربق الدنيا في تل هباب، ومش بس في تل هباب، ده في حيفا والنقب وبئر السبع وفي كل حته الحاجات نازله عليهم زي الرز، وصفافير الانذار طرمتهم شغاله من العصر امبارح لحد الفجر يا جدعان، لحد ما ودانهم زنت. رنا اما تقول لك انها فرتكت الدنيا، وحسب موقع ويكيميديا وقلمه انهم اتألموا جامد، وان 12 حصل لحياتهم شات داون، و11 يا جدعان تحت الانقاض مش لاقيينهم. مش بس كده، كمان 1600 اتخرشموا وخلصوا باظوا مش هينفعوا تاني. وفي منطقه عندهم اسمها بيت شمش في 9 ودعونا ودعوا الدنيا مره واحده. لكن طهران بقى طالعه واما تقول ان الارقام دي مش مظبوطه، ده الاعداد اكبر من كده كتير. وفي نفس الوقت نتنياهو مرعوب جدا من استمرار الدعك. خد بقى الحته دي اللي وقفت حال السوشيال ميديا ووقفت الدنيا كلها على رجل. وكاله سبونتك الروسيه قالت لك ايه بقى؟ ان في 24 ساعه بس الجيش الايراني عمل كمين صعيدي للامريكان، وعملوا شوت داون لحياه 21 جندي امريكي يا جدعان في الاسطول الخامس، ده غير كمان 201 تاني اتدغدغوا في قاعده الزفره في الامارات. لا كمان مش بس كده، دول قالوا لك انهم وقعوا 13 درون امريكي. والجماعه بقى في طهران طالعين اما يقولوا لك ان دي كانت ضربه موت. قياده بقى سنتكم المركزيه في امريكا والبنتاجون ردوا على الكلام ده وقالوا لك كدب يا عم، انا ما حصلش، واحنا يا بيه مش معترفين غير ان اللي اتكلوا على الله من الجيش بتاعنا هم 6 من بدايه المعمعه، والمجدس ابو حنان حضر جنازتهم بنفسه وقال لهم البقيه في حياتكم. ايوه طب كده يا جماعه احنا تايهين في النص، نصدق مين؟ نرجع بقى لاساس العركه اللي دايره. بس احلى حاجه بقى ان الاطفال في ايران عاملين حركه طالعه ترند على السوشيال ميديا، اما يعملوا لك كلهم كي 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 مش عارف اعمل من العصايه، يعني يا بيه ايه، جهز والقف وارمي واديهم في عينيهم. لكن برضه السي ان ان ورويترز قالوا لك ان الجماعه في تل هباب يا بيه طلعوا ب 80 طياره عليهم، وفرتكوا مستودعات النفط والكهرباء في طهران، ونص طهران يا بيه بقت ضلمه والكهرباء مقطوعه عنها. يعني يا جدعان على البترول والكهرباء لما يتحرقوا، يعني احنا هنا اما نشيل هم لتر البنزين اللي رفع ربع جنيه، وهم اما يدمروا مخازن كامله. وقريب على فكره برضه هتقطع عند الناتن عشان يقدر يوفر سعر الغاز اللي سعره ضرب في العلالي جوي. او المضحك كمان انه مسيرة شاهد الرخيصه جوي اللي ما تجيش تمن موتوسيكل صيني دمرت رادار امريكي ب 3.4 مليار دولار، ومليار مش مليون عشان ما تسالوش. وكاله رويترز بقى طلعت قالت لك ابو حنان رافض اي كلام، واما يقول للطهران لازم استسلام. ابو حنان راجل دغري ومش اما يحب اللت والعجن، قال لهم لا تسلموا المفاتيح لا تقولوا بالسلامه على الجيش. والايرانيين ردوا عليه وقالوا له ما فيش، ده احنا اللي هنلبسك خيش. المفاجاه بقى ان الرئيس بتاع طهران طلع في الجزيره واعتذر للخليج وقال لهم معلش لا مؤاخذه، الطيارات والمسيرات والصواريخ والباليستي وكل اللي اتضرب ده كان لخبطه حسابات مش اكتر. تخيل يا مؤمن بعد ما واحد يضرب لك المطارات والفنادق وخزانات البترول اللي ضربها امبارح، وضرب كمان محطات الميه، بعد ده كله يطلع يعتذر ويقول لك معلش لا مؤاخذه كانت لخبطه في الحسابات. يا راجل ده انا بتاع السوبر ماركت لو اتلخبط معايا في الحساب اما امسح بيه البلاط. ايوه يا عمده، طب بعد الاعتذار ده خلاص كده وقفوا ضرب على الخليج؟ اقول لك لا، شغالين عليهم اكتر. وجريده كريستيان ساينس طلعت قالت لك ايه بقى؟ الامارات لوحدها هتضرب عليها 1800 باليستي ومسيره. معلش يا امارات سامحيه، ده لخبطه في الحسابات بس مش اكتر. وضربوا يا جدعان محطات الميه وخزانات بترول في الخليج. وهنا بقى الجماعه في الخليج بداوا ياخدوا موقف ويهدد ابو حنان. طلعت وكاله بلومبرج وقالت لك الخليج اما تفكر انها تسحب استثمارات من امريكا ب5 تريليون دولار، وبقى دافع انت ابو حنان وحارب على حسابك مش على حسابنا بقى. وطبعا يا جدعان احنا اما نتاثر جوي ما تنسوش ان احنا عندنا عماله في الخليج بالملايين، ولقمه عيش اولادنا دي ممكن تتقطع. اما بقى روسيا والصين، رويترز طلعت قالت لك انهم عاملين من بنها، قالوا لك روسيا كل اللي قاعده اما تعمله ان هي اما تدين وترفض. وانا اما اقول لك يا رويترز ان الدب الروسي بوتين قاعد يزغرط في عيبه، لانه شايف انه رد القلم لابو حنان زي ما هو اتورط مع اوكرانيا، ورط هو في الشرق الاوسط توريطه اكبر بكتير.
ده غير بقى ان المركز الاعلامي FBI اما يقول لك ان روسيا مستفيده جدا من لما يحصل ده، وان كل ما البترول والنفط سعره اما يعلى هم اما يزغرطوا ويفرحوا ويكسبوا دولارات. ما هو الخليج مش اما يبيع، فمين دلوقتي اللي شغال؟ هم لوحدهم في السوق. والكلام الجديد بقى انهم بيقولوا لك ان الصين خايفه تدخل بنفسها بشكل واضح على الارض، لان دول كل همهم ما يخسروش التجاره والصناعه بتاعتهم اللي مع امريكا والعالم كله، ومكتفيين بس بمعلومات استخباراتيه من تحت لتحت. يعني من الاخر كي الكبار اللي في العالم روسيا والصين كسبانين جاوي من ورا الحريقه اللي شغاله دي، وايران لابسه في الحيط لوحدها قدام ابو حنان ورجالته. لبنان بقى يا عين الدنيا جايده خالص هناك، ووكاله BBC اما تقول لك في حوالي 217 واحد استشهدوا، ده غير ان في اكتر من نص مليون مواطن لبناني سابوا بيوتهم. وفي غزه بقى المستوطنين عملوا 15 هجوم على اخواتنا في الضفه الشرقيه، ومصر بقى هي اللي شايله الليله بمساعداتها وشاحناتها اللي رايحه جايه على المعبر مش اما توقف. الناس هناك اما تجري باللي عليها، واحنا هنا اما نجري ورا لقمه العيش وكيس السكر. وديكوا شايفين مصر هي الكبيره، فرغم ظروفها الصعبه اما تقسم لقمتها مع غيرها. والرئيس السيسي طالع يجري يمين وشمال عشان يحاول يوقف الحريقه دي باي شكل، لانه عارف ان اول حاجه هتتحرق هي محفظه الغلابه. انت بقى يا برنسي تفتكر مين كل لما يكذب؟ ايران اما تقول عملنا شت داون لحياه 200 امريكي، وامريكا اما تقول لك لا هم مش عارف 7 بس ولا ايه؟ وهل اعتذار ايران لدول الخليج ده خوف ولا ترجعت كلام في الهوا؟ اكتبوا لي يا اخوات العمده رايكم في الكومنتات، انتوا شايلين هم ايه اكتر، الحرب ولا سعر كيلو اللحمه؟ والحاجه يا حبيبي انشر الفيديو ده قبل ما النت يغلى، شيروا لهم وابعتوا لهم.